ماذا يحدث عندما توقف عطسة؟ في دراسة حالة منشورة، دخل رجل يبلغ من العمر 34 عاما إلى المستشفى بعد محاولته لإيقاف عطسة عن طريق قرص أنفه وإغلاق فمه، فعاش ألما شديدا وصعوبة في البلع والتحدث. بعد الفحص لاحظ الأطباء أصواتا غير عادية من رقبته إلى قفصه الصدري. تم اكتشاف أن الضغط من العطس المكبوت تسبب في تمزق الحلق، وهذا أمر طبيعي جدا، فالعطس هو رد فعل قوي حيث تصل سرعته إلى 322 كيلومترا، وقدرته على تفريغ الحطام تصل حتى 25 قدما، ويمكن أن يؤدي انسداد فتحات الأنف والفم لإيقاف العطس إلى مضاعفات مختلفة، بما في ذلك الهواء المحاصر في الصدر وطبلات الأذن المثقوبة، وحتى تمزق وتمدد الأوعية الدموية الدماغية.